J'ai une très belle surprise pour vous في هاد la vidéo هادي. خليكم مع la suite باش تعرفوا شنو هي هاد la surprise اللي غتكون في هاد le vlog هذا ان شاء الله. صباح النور، نتمنى انكم تكونوا بخير وصحتكم مزيانه، المورال هو هذاك، كلشي هو هذاك، مرتاحين، ما ناقصكم خير الحمد لله. الوغ اليوم مرحبا بكم في فيديو جديد ولا فلوق جديد. والله العظيم الا تحت نبارطاجي معكم هكا الروتينات والفلوغات. قولوا لي وصافي وبارك من الراحه هذا لا. اليوم ما شاء الله غادي نبارطاجي معكم واحد الوصفه اللي كلكم كنتو كطلبوها ليا فاش كانت جات عندي هدى من قناه فتوته. كنت درت ليها واحد لو جي سيترون اللي جبته من الفريغو. كنت كوم سي لو كونسونطري ديال لو سيترون كيتخلط فريمون غير مع الماء، ما كطحني ما والو، وها هو لو جي سيترون واجب. دونك اليوم غادي نبارطاجيها معكم باسكو بزاف ديال البنات بغاوها، وعلى راسي وعلى عيني اكيد. و جو سي تري بيان كو وصفه اللي فريمون غتنفعكم رمضان فريمون، حيت انا من النوع ديال الناس اللي ما كنديرش واحد التحضيرات اللي كبيره بزاف. ديرنييرمون سور يوتيوب كنشوف فريمون شي حوايج اللي كيشوكيوني، خيزو مقطع، البصله مشلوضه، فريغو، زعما البنات غير ايفيتيو هادشي. لا منفعه لا بنا، جو كومبرون با الناس اللي كيديروا هادشي فريغو. غير نفهم مثلا ديروا لا بات دو بيتزا، لا صوص طوماط، يعني شي حاجه اللي فريمون كتاخذ لكم الوقت. مي باش تنقي خيزو تقرديه وديريه زعما في هذا ما جاتش زعما شنو 5 دقائق اللي غتاخذ لكم ما حيدوها زعما. كنستعملوا فريغو واخا هو غير صحي، ولكن كاينين شي حوايج اللي كتقولي راه ما يمكنش، راه ما عنديش الوقت، خدامه وما يمكنش نجي وعاد نعجن لاباط ديال البيتزا وعاد ندير هذه وعاد ندير هذه، راه الله يحسن العوان. ولكن بحال دابا الخضره باش تنقى ودير فريكو انا جي فيت صراحه. بون كل واحد صراحه حر في راسو، ولكن زعما ما كاينلاش وصافي. الوغ كيما قلت لكم اليوم غنبارطاجي معكم اول مره في حياتي غادي ندير الزميطه، غنبارطاجي معكم الوصفه ان شاء الله. دونك اليوم نهار السبت، في العشيه ان شاء الله غادي نمشي عند البارون ديالي الخميسات وغنديكم معايا. ما عرفتش واش غيقدني الوقت هنايا باش حيت دابا شحال في الساعه غادي تكون شي 3:30 ولا 4 باش نكون واضحه معكم، حيت الصباح دا ليا الوقت كامل في المونتاج. دونك غنمشي الخميسات قلت لكم، وما عرفتش واش غيقدني الوقت وجدت معكم الزميطه. دو توت فاصون القوام كامل عندي موجود. الا ما عرفت راسي ان ما غاديش يقدني الوقت، غادي ندي معايا القوام عند ماما ونشارك معكم الوصفه في الدار ديال ماما، وحتى هي تكون باسكو الوصفه ديالها الا كنت غادي ننسى شي حاجه ولا نتلف شي حاجه بيان سور غادي تكون معنا. المهم لو بوت انني نبارطاجي معكم واحد الوصفه اللي تكون ساهله ديال الزميطه، وغندير فريمون اون توت بيتيت كونتيتير غير ليا ولا راجلي باسكو ماما راه دايره زميتها. المهم زعما ما عنديش شكون ندوق. ابخي كيما قلت لكم غندير معكم لو كونسونطري دو سيترون باسكو انا فريمون قرب يتسالى ليا، وقلت علاش لا ما نبارطاجيهش مع البنات باسكو في لي كومونتير دائما الوصفه ديال لو سيترون فريمون جو في دو مون ميو. ان شاء الله يا ربي قدرني. واش رمضان غيكون 2 ولا 3 باسكو ما بقى لي والو، غنحط مهم الوصفه ديال لو سيترون قبل رمضان باسكو بزاف ديال البنات بغاو. ان شاء الله يقدرني يا جماعه نحطها لكم فريمون نهار الحد. بون جو في فير دو مون ميو صراحه ما علينا. دونك غنبارطاجي معكم واحد اللعيبه اللي ما كانتش عندي كاع في الدار، واخا غتعجبوا حيت كنحماق على المعان ما كانتش عندي هذه العصاره ديال الليمون ما كانتش عندي. المهم خديت هذه من لا مارك مولينكس، خديتها من اسيما. فوالا خديتها من اسيما ب 179 درهم، وضروري غنحتاجها في رمضان وغنحتاجها اوسي في هاد الوصفه ديال لو سيترون. المهم هي باش غنعصرها غتشوفوها كيفاش دايره. خديتها قلت لكم 179 درهم. كاين اللي غاليين 400 درهم 200 درهم، كاين وحده ب 79 درهم ديال لا مارك ام جي اس، راه ولاو كيديروها في لي كونط سورفاس في لي تيلي وبزاف ديال الحوايج. المهم انا صراحه كنقول ناخذ شي مارك اللي هكا وهكا فهمتوا. المهم دوز وقتها وصافي. دونك ما نعطيلكمش بزاف، قويت عليكم بلا بلا راه حيت حسيتكم حتى نهضروا بلا بلا طيشي شويه في الروتينات. دونك فوالا نبداو الوصفه ديال لو سيترون على بركه الله. الوغ فوالا اول حاجه بديت بها هو البارح غسلت الحامض ديالي. دونك هنا عندي 2 كيلو ديال الحامض. اللي نصحكم به هو انكم تختاروا الحامض شي شويه هكا ملبب، يعني فيه لو جو ديالو باش يخرج لكم العصير مزيان، ويكون هكا كبيبر فوالا باش ما يعطيكمش في الحكام. دونك وحده دغيا دوزوها. دونك هنايا عندي 2 كيلو ديال الحامض،
وباش نعطيكم المقادير اكزاكتومون. دونك انا غادي ندير 2 كيلو ديال الحامض، غادي ندير معاهم كيلو ديال سنيده. دونك كل كيلو ديال الحامض المقابل ديالو هو نصف كيلو ديال سنيده. شوف كو سنيده اختاروا شي شويه الحبيبات ديالها يكونوا فريمون رقيقين باش تذوب لكم دغيا، ما تختاروش ديك الكبيره. شفتوا هادو الحبيبات ديالها كيفاش دايرين، هذه فريمون رقيقه. هذا غنشوف الا باقا عندي الخنشه ديالها باش نوريها لكم. فوالا الوغ هذه كناخذها صون مرجان. المهم البارح خديتها من اسيمه، هذه راه فيها كيلو، راه هي اللي عندي هنايا. دونك هذه فريمون الحبيبات ديالها رقيقين. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هو اننا غادي نخرجوا لو زيست ديال الحمض اولا القشره. دونك القشره فريمون غير القشره الفوقانيه، ما تقيسوش ديك البيضه، سينو غادي يجيكم لو جو ديالكم مر. دونك اول حاجه الحامض بعدا تغسلوه مزيان، نوريكم باش غسلته بهاد الحلفه. هذه راه جديده ماشي ديال المعن، فريمون بديت كندوز عليه هكا من الفوق بالماء حتى كيتحيد له فريمون داك الخضره ديالو وداكشي كله، وكتخليوه يكون ناشف كليا. دونك ما تستعملوش وهو مازال فيه الماء، دونك تينشف على خاطرو ولا مسحوه هكا بزويف وغادي نحكو في الحكاكه رقيقه. دونك تنكمل هاد 2 كيلو ديالي كامله وما نقيسوش القشره البيضاء. هذا هو لو كونساي اللي نقدر نعطيكم. دونك نبداو على بركه الله. فوالا فريمون بغيت غير هاد لو زيست هذا غنوري لكم. فوالا غير هاد لو زيست. دونك غير هذيك القشره فريمون فوقانيه الصفراء، ما تدخلوش في البيض. فوالا البنات ها هو لو زيست اولا القشور ديال الحامض. فوالا دونك فريمون غير الصفر، ما كاينش كاع الابيض. ها هو الحامض اللي قشرت، هو كيبقى مبرقع. دونك دابا المرحله الثانيه اللي غادي نديرو هو اننا غادي نضيفو هاد كيلو ديال سنيده لهاد القشور ديال الحامض، مي غنبقاو نضيفو بشويه بشويه. دونك نزيدو بشويه بشويه و او ميم طون نبقاو نحركو بعفوي بحال هكا، غير باش هاد السنيده كتنسجم في هاد لوزاس ديال الحامض. نبقاو هاك نبقاو على هاد العمليه هذه حتى فريمون كتدخل لينا داك سنيده في هاد القشور ديال الحامض. فوالا البنات ها هو داك قشور ديال الحامض مع سنيده فريمون خلطتهم مزيان. دونك في الاخر بديت كنخلط غير معلقه باسكو ديك الفوي مع كثرت لا كونتيتي وبدات كتلصق ليا فيها. دونك فريمون حركتهم مزيان. هادي هكا كيجيو على هذا الشكل هذا، غير باش كتنسجم سنيده مع دوك القشور ديال الحامض. مي ابخي راه كلشي كيتخلط غير باش تجيكم في التخليطه سهله. دونك دابا ليطاب الاخيره اللي بقات لينا هو اننا نطحنوا الحامض، نعصروا الحامض. دونك ها هي هذيك اللي شريت بالنسبه للناس اللي زعما الا همهم الامر. المهم نبارطاجي معكم اي حاجه حيت تقدر تنفع زعما شي وحده ولا هذا. دونك فوالا زعما وكتجي عندها هاد اللعيبه هادي هنايا من الفوق صافي. رجعت معكم. الوغ وجدت لو جو سيترون ديالي. ها هو هذا غير الحامض ما كاين لا حتى شي حاجه. دونك هذه هي الكميه اللي خرجت ليا، وهذا كما وريتكم قبيله هذا هو الخليط ديال السنيده مع داك لو زيست. دونك دابا حاجه وحده اللي كتبقى ليا هو نورمالمون تاخذوا ان غران بول دو بريفيرونس ديال الزاج. علاش؟ باسكو كيبات فيه ليله كامله، حيت هذا الكونسونطري هذا كيبقى 24 ساعه نتيا كتحركيه. تنعسي في الليل وكتخليه حتى غدا ليه الصباح عاوتاني وكتكملي التحرك. الوغ دابا انا ما غاديش نبات هنا في الدار بيسكو غادي نمشي عند ماما، غادي ندي في هاد البويطه هذه ديال البلاستيك هي اللي لقيت عندي كبيره اوغوزمون. دونك غادي ندي في هاد البويطه بحال هكا
وتا نوصل عندها تما وعاد نديرو في ان غران بول ديال الزاج. يعني نتوما ديروه في الزاج دو بريفيرونس صراحه. الوغ دابا شنو غادي نديرو هو اننا غادي نكبو هاد لو جو سيترون ديالنا هاد الاناء، وغادي نبداو نزيدو بشويه بشويه. غنبداو نزيدو من هاد الخليط ديال السنيده والقشور بشويه بشويه وحنا كنحركو. هكا كيكون الخليط اولا لو كونسونطري سيترون اولا الروح ديال الحامض واجد لينا فريمون واحد الرويحه ديال الحامض رائعه. بون راكم شفتوه غنقلب هذا الشيء فوالا. دونك انا غادي تشوفوا معايا في الاخر ديال لا فيديو، حيت ضروري غنبارطاجي معكم غدا لا تيكستور كيفاش كتصبح، وغنديرو فريغو نوريه لكم من مورا فريغو كيفاش كيولي باش تاخذوا هكا فكره عليه، باش تشوفوا فريمون كيفاش هذا. ونعطيكم في الاخر القياسات، مثلا كاس ديال العنبه في اطرو ديال الماء. مي كديروا صراحه انا كندير عيني ميزاني باسكو كاين اللي كيبغي كونسونطري بزاف، كاين اللي كيبغي لو جو دو سيترون يكون شي شويه خفيف. دونك فوالا كيبقى هكا 24 ساعه كما قلت لكم، وانتم كتبقاو تحركوا صافي. اون فوا كتشري ديك 24 ساعه كديروه في اون بواط ولا شي حاجه، وكديريه في كونجيلاتور ديالك، وكتبقاي تجبديه هكا بالمعلقه كل مره شويه بشويه صافي. دونك انا درت 2 كيلو. هذا راه غيدير ليا بصحابكم غديروا قرعه ولا جوج، راه فريمون كديري غير شي شويه مع الماء كيعطيكم ان جو دو سيترون فريمون زوين. دونك دابا شنو غادي ندير؟ غادي نوض نجمع هاد الكوزينه ونشد هذاك القوام ديال الزميط نديرو هكا في بويطات باش نديه معايا باسكو ما غيبقى لياش الوقت. راجلي غيخرج مع 6 وديريكتومون غادي نمشيو. ايوا صافي هانتوما مدوزين معايا لا جورني اليوم وغدا بيان سور. دونك هذا الفلوغ غيكون فيه اليوم وغدا ان شاء الله. دونك فوالا انا مره راني كنحرك بيد ما نشد الطريق ان شاء الله. دونك خليكم معايا نجمعوا الكوزينه وعاد نشوفوا شنو نديرو. المهم انا جمعت القوام ديالي ديال السميطه، الزنجلان، اللوز، هنا عندي قرفه ولا مسكر حر ولا داكشي. المهم القوام تاع الزنجلان جمعتو، وخصني مننساش غادي نحطو حتى هو في هذا الصاك هذا. ديت معايا بويطه فاش يوجد ليا لو كونسونطري ديال السيترون نديرو هنايا. وديت معايا المهم شي تخربيق جبتو لماما من الشمال، وديت معايا جبت لها المهم كره هي ديال الفرماج وانا كره باش حيت هي عندها لا ماشين باش كتحكو نديهم باش تحك ليا ديالي وديالها. دونك نديرهم هنا هادشي. نبدا نحرك مره هذا هو بدا كيتقال. دونك ديك الساعه اللي بدات تطلق فيه. دابا نوري لكم صافي. نمشي غير هادو المائلات هادو في لافيسيل باش ملي نجي ان شاء الله نلقى الدار نقيه، كيفاش نجي ونلقى الشغل قدامي. ديجا عمرتها شي حاجه. دابا 4:30. دونك فوالا نمشي نكمل المونتاج ديال الفيديو اللي غنحط لكم غدا ان شاء الله، ونجمع حويجاتي او ميم طون حتى يوصل راجلي. غنوريكم بعدا هذا كيفاش اختار. شوف حيت هو كيجي معلك حتى فاش كتخشيه في كونجيلاتور كيولي بحال اون كلاص، يعني ما كيجمدش. فوالا ديك السنيده راه بدات كذوب.
وهذه صراحه جو بونس كو هاد السنيده اللي درت ما غاديش تحتاج نتسنى 24 ساعه، حيت دغيا فريمون غادي تذوب. يعني نبقى نحرك حتى ما نبقاش نحس بداك التشخيش. انا غنشوف يعني ميزاني. انا رجعت معكم. المهم صغير الشغلات غنمشي خفيفه، عندنا واحد 30 مينوت ولا حتى 45 دقيقه في الطريق باش نمشي مرتاحه. دابا لقيتوني كنقول في راسي سي كو دابا انا كنت كنخلط قبيله وكانت سنيده، دابا فريمون سنيده ما بقاش حسها. واش نطلع شويه الكاميرا، واش حيت زعما استعملت هذيك سنيده رقيقه بزاف زعما دابت، حيت لو بوت ديال انكم تبيتوه 24 ساعه سيكو ديك سنيده تذوب ما تبقاش، باش ما يبقاش هذاك الكونسونطري مغزغز، حيت تدخلوه ما غاديش تذوب، غيولي داكشي يعني كونسونطور بارد، سنيده ما غاديش تذوب. دابا فريمون ما كاينش الحس ديال سنيده، كيقول لي واحد الراس غير غامر بلا ما نديه معايا في الطريق معذبه ونديرو في لابواط. غادي نجرب ندير شحال غادي تصدق، مي يا با د غازون باش ما تصدقش صراحه. المهم غادي نرجع ضروري غادي نوريكم لا تيكستور وغادي نوريكم كيفاش تصايبوا لو جو داكشي. صافي سامبل زعما كتولي بحال اون كلاص وكتبقاي تجبدي بمعلقه وكتخلطي مع الماء. دونك فوالا غادي ناخذ واحد الصفيفيه وغادي نصفي فيها لو جو. فوالا باش هذاك لو زيست اولا داك القشور ما يمشيوش مع داك لو كونسونطري. وهاد لو زيست احتفظوا به في كونجيلاتور حتى هو، ديروا به كيكات ولا في الحلوات كتنسموا به بلاصه لافاني مثلا كديروا هذا، دونك ما غاديش يضيع. صافي ها هو داك لو زيست غادي نديرو حتى هو الكونجيلاتور. فوالا وهذا هو لو كونسونطري سيترون ديالنا، فريمون كيجي معين لك. اي فوالا هكا غادي يكون لو كونسونطري ديالنا واجد، غيبقى لنا غير نديروه في الكونجيلاتور. صافي دونك انا حويجاتي راني جمعتهم، خديت غير بيجاما وداكشي لا نساسا، حيت غدا غادي نرجع ان شاء الله ونمشي لماما. ضروري نبارطاجي معكم الوصفه ديال الزميطه ونشوف الاجواء في الدار كيفاش دايره التحضيرات. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دونك جو فو دي ا توت الور ونلقاكم عند ماما ان شاء الله. حنا يلاه شادين الطريق، هادي دابا 6:30. دونك يلاه غاديين. جاني زمت بهاد الشورفيت حيت الشمس ما بقيتش كنفهم هاد الجو. الصباح فريمون كان البرد والضبابه ودابا الشمس. دونك فوالا المهم حنا يلاه شادين الطريق وبلاتي شويه نرجع معكم ان شاء الله. في ما تفهموا والو. المهم انا وصلت الخميسات وتغدينا خلاونا مساكن حقنا ديال الكسكسو وداكشي. الوغ دابا خرجت انا وماما جينا عند داك مول المعاني اللي كنقول لكم ديما كنجي عنده كيجيب داكشي ديال برا. المهم انا اختاريت شي موينات تنوصلوا للدار ونوريهم لكم. دابا بان ليا بحال ولا كيخيوط الجديد والقديم. بالنسبه للبنات خميسات راه اون فاس مع لا بنك الشعبي، فاش كتكوني غادا بحال غادا لا بيلفي راه اون فاس مع لا بنك الشعبي، بحال شاده طريق الرباط غتلقاو لا بنك الشعبي في الطريق الكبيره وهو جوست اون فاس، راه باين كيكون حاد داكشي اصلا برا عنده جوج حوانت ملاصقين. وصافي دونك انا وماما كنديروا دويره هنايا وكنكتشفوا، حتى كنقول ما غنشريش. شوفي هذه ديال البزار ديال زوينه. ما عندها تبيشيات الصراحه، خاصكم تقلبوا هكا. انا ندير لكم دويره باش تفهموني اش كنهضر. بان لي كما قلت لكم دخل الجديد. المهم انا كنمشي دائما داكشي ديال القديم هو اللي كيكون كيعجبني. انا ندير لكم دويره. نتوما كاينين هادو زوينين، مع ماما عندها واحد لو صالون فيه لو روز و لو غري. دابا راه كتشوفوا واش غتاخذهم ولا لا. وكاينين هادو في لو غري. هادشي جديد جو بونس، هادشي جديد. فوالا بحال هادشي القديم، هادشي اللي كيكون زوين. زوينة لا كلاص. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا كي درتي؟ بخير والله الا نتايا. هادو تلا كلاص زوينين. انت شوفي الرضا، شوفي الرضا. انت الرضا برا. بعدك الرضا. راه مرضي معاها. هادو زوينين.
لي شيغي دونك حنا يلاه وصلنا للدار مصفوح وحنا انا وماما دور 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 كاع دوك الناس اللي شحال هادي ما شفتهم هاد النهار هذا. دونك غنبارطاجي معكم شنو شريت. ما يمكنش نخرج انا وماما ما نشري شي حاجه. حتى كنقول صافي اخر مره غنشري الموان اللي تلاقى مع ماما امبوسيبل يقول هاد الهضره. اصلا جايبه فيها هي الكوزينه ديالها غتريب بالموان، ماشي زعما غتحبسني وتقول لي جي بركه عليك. شوفي هذيك تجيك زوينه فاطمه كضحك مصدعنا. بون جيسبر تكونوا كتسمعوني. من عنده هاد اللعيبات هادو ديال لي سيرفييت اش دايرين شوف زوينين ديال لي نوكس هكا ديال دوك السريبتات باش تحطوا هكا لدار المونجه ديالكم تكون مزيوقه داكشي. الوغ اول حاجه هو البريق هذا مسكين عطاه ليا كادو الله يكثر خيرو. هذا دونك سولتو بشحال بوغ لي تيزان هي خودي فوالا دونك جا زويون فهاد لا كولور هادي هكا ديال البديع. وجاني مقيديد هكا صغيور زعما حتى الا كنتي بوحدك باغا تفطري وتشوفي بلاطو ديالك زوين وتفتحي الشاي وداكشي تستعملي هكا سي ميو باش يبان ليا حتى انا شنو كندير. الوغ فوالا الطبيصلات بحال هكا جايين عرفتوا واش كيبانوا لكم. المهم بحال هكا فهاد لا كولور هكا مارون نيود شي شويه من لا مارك ايكيا. هادشي راه قديم باش نشرح لكم. الوغ هادو خديت منهم 6 دونك خديت 3 في هاد اللوين هذا 3 اخرين في هاد اللوين هذا. فوالا هما كيفاش دايرين شوف نتا هما. المهم انا قلت نحطهم بحال هكا مفاردين. فوالا لي كولور جاو زويونين وجاو اداميين. ما درتش ليا واحد اللعيبات واحد اخرين خديتهم نرجع عنده. فوالا وخديت هادو في لي ميم كولور في 6 نقولوا 12 خلاهم ليا ب 200 درهم. 200 درهم. هذا قلت لكم عطاه ليا فابور. خديت حتى واحد الطويجنات صغيورين ولكن هما بحال هذوك عرفتوهم ديال الفخار اللي كيتخشوا في الفران كديروهم بحال هكا صغيورين زعما انديفيدوال كديروا مثلا فيهم بيبيل ولا شي حاجه وفيهم واحد التشكيل زوين بحال هاد لي كولور هادو. خديت 4 اصلا هما اللي لقيت عنده خلاهم ليا ب 50 درهم ونسى ما حطهمش ليا في كارطونات الغدا ونرجع عنده. وهادو بالنسبه للناس اللي غادي يسولوني هادو خديتهم ب 40 درهم. نكمل واحد المونتاج ديال الفيديو باش نحطها لكم غدا ان شاء الله. هذاك ديال طنجة قبيله وانا فيه غير سكتوا ونتلاقاكم غدا ان شاء الله. صباح الخير. اليوم سي لو لوندومان فقنا فطرنا تغدينا. ما شاركتش معكم صراحه هادشي باسكو جو فولي بروفيتي شي شويه من لا فامي. راكم عارفين كنجي نقص معاهم غير شي شويه وعاوتاني نرجعوا دونك فوالا بروفيتيت معاهم شي شويه. ودابا لبست حويجه مشيت الحمام وصايبت شعري ودابا لبست حويجاتي غادي نمشيو عند داك السيد اللي كنت نسيت عنده دوك اللعيبات اللي كنت قلت لكم. وغادي نمشيو عند واحد السيد واحد اخر عيط لينا قال لنا جاب شي تخربيق. المهم تا هو غنشوفوه تا هو كيجيب داكشي هذا تا هو عنده مخلط الجديد والقديم. المهم اللي شريتها واللي كانت زعما شي حاجه انتريسونط راني غادي نشاركها معكم وصافي هادشي اللي كاين. بوغ الزميطه حقا جو بروفيت باش نهضر لكم عليها. مالوغوزمون ما غاديش نديروها حيت اولا ما كاينش الوقت وماما قالت لي غتخلط كلشي في الترموميكس حيت كتجيها ساهله ولكن ماشي اليوم دونك سي بيان دوماج. المهم ما كتبش هاد المره هادي نبارطاجيها معكم غير سمحوا لي مره اخرى ان شاء الله. دونك غادي نخلي لها كلشي وهي غادي تتكلف بيان سور شوف شنو غادي دير. دونك فوالا الترموميكس قالت لي زعما سي فاسيل دغيا تخلط داكشي و كيدير المهم شي زميطه بلا ماتيغ غراس. المهم عندهم هما ديك الغاسيت ديالهم راكم عارفين الناس ديال الترموميكس. ايوا صافي هذا مكان دونك جو فو ريتروف تو تالور. يلا وصلنا عند هذاك مول سميتو مول دوك اتاتو داكشي. المهم خدينا شي تخربيقات انا غادي نوريهم ليكم وغنوريكم حتى فين جا باسكو ما غاديش نعرف نعت لكم بالنسبه للبنات ديال الخميسات. هو كاين في وسطهم بالشمور يسمعوا الناس حمد الشمور يتخلوا حمد الشمور. حنا عندنا هي فيها السويقه ولا المارشي ولا الخضره. المهم فيها فريمون داكشي كامل. هو جاي تما في واحد الزنقه انا نوريكم فين جا بالضبط. هانتوما جو بونس الا شفتوا الزنقه راه غادي تعرفوها. فوالا المهم ليا راه كاين حي السلام وهاد الزنقه هادي فوالا. المهم تنوصل للدار ونوريكم شنو خديت ان شاء الله. شوفوا لي كوسه هنايا هابطين باسكو درنا واحد لا طابل باس خديتها فيها جوج تنوصل غنوريها لكم ان شاء الله. خديت واحد الموبل طون تري مي مالوغوزمون ما دخلش ليا في الطوموبيل حتى نجيبو مره اخرى ان شاء الله ولا يجيبوا لي بابا حيت الطوموبيل ديالو عريضه على ديالنا. و
وصافي. دونك دابا غادي للدار شادين الطريق ان شاء الله، نوصل ونوريكم كاع داكشي اللي شريت وكلشي. ومشيت حقا ريكوبيريت دوك اللعيبات اللي كنت شريت، ما عرفت واش قلتها لكم ولا ما قلتهاش لكم. ايوا صافي هادشي اللي كاين. ودزت تقديت كاع الخضره ومشيت عند الهري داكشي اللي خاصني، الحمص والعدس داكشي د رمضان راكم عارفين. ايوا صافي هذا ما كان. دونك حنا شادين الطريق ونتلاقاكم دابا شويه في الدار باش نوريكم كلشي ان شاء الله، ونكملوا التوجهات وتستافدوا من هادشي كامل اللي تقديت. دونك ا توت الوغ يا شيخ. نبداو بداكشي اللي كنت نسيت البارح، ما جمعوش ليا، كنجمع ليا الطباصل وداكشي. هادو خلاص راني وريتو لكم حيت حطيت كلشي هنايا، حيت هادشي كله غادي يتغسل دابا. غادي ندي دابا باش نغسلو. شي شحال تخيل. الوغ قلت لكم هادو هما اللي كنت خديت كيداروا في الفران، كديروا فيهم هكا دي غراتان انديفيدويل. انا ناويه ندير فيهم هكا دي غراتان ديال كل واحد، اولا دي بيل كروفيت بيل مع لا صوص طوماط وداكشي. المهم هادو خديت 4، هادو ب4 ب50 درهم. فوالا شنو خديت من هادشي اللي غنوريكم صراحه عطاه ليا كادو. عطاني هاد الفاز هذا عطاه ليا مع هاد لا فلور. ان شاء الله غادي نعمر هاد لو فاز عندي باش نعمرو، باش ندير فيه هادي هكا. راكم عارفين الصالون الموبل اللي عندي وطبيصلات. سبحان الله شنو جاني على هاد لي كولور هادو، حتى هادو مسكين عطاهم ليا من لا مارك برونو. الوغ هادوك الطباصل ولا السيري ديال الطباصل من ايكيا. وهاد السيد هذا اللي مشيت عنده نيت حتى هو لقيت عنده هاد السيري ديال الطباصل، كاين ميم حتى في لو بلو تا هو زوين. فوالا دونك خديت هاد الجوج هادو، جاو فوتوكوبي مع هاد البريريد هذا. واخا هذا راه منقمت وهادو منقمت. وخديت من عنده لا طابلو باس. نكمل معكم. هو عطاني هاد اللعيبه هادي، جو بونس راكم عرفتوها، ديال لي سباغيتي ولا لي تاغلياتاي ولا شي حاجه. كانت ما عرفتش واش مع الرحيل، ما عرفتش فين مشات ليا داكشي. شفتو جايب هادو جدادين، هادشي كله مسكين. حتى كنت عزلتو هذا وقال لي لا داكشي والله ما تخلص منك غير ديري ديال لي كولي ولا ليفريزون داكشي كامل. ديما كنديرو في دار لي بارون. و كانت وصلاتني الناس اللي متابعين في الانستغرام غيكونوا ديجا فراسهم. زدت فوقيتها. الوغ هادي جو بونس كو راكم ديجا عارفينها و تو الموند اون بارل سور انستغرام. الوغ هادي من لا مارك، ماشي لا مارك ولكن لا باج انستغرام ديال الهام هوم. كانت دارت ان جيف واي هي ولا يوتيوبر سوما، وشاركت فيه بحالي بحالكم عادي. واذا بيا اتفاجأ انني انا الرابحه. جيت ترو كونطونط صراحه. وزدت لقيتها مع هاد رمضان هادي وفهاد العواشر هادي. ولتحت جو بونس كو راه كيبان لكم فيها واحد الشميعه باش كومسا كتحطيها كتعطيك اون امبيونس في لا طابل، او ميم طون ديك الحريره ديالك ما كتبردش. قالت لي دابا واحد الحاجه، جو سوي ايمو و جي با لي مو بور ديكرير هاد لا بوتي اللي كنشوف فيها. غنوريها لكم بعدا. فوالا ريغاردي موا سو مانيفيك طابلو. سي جوست ما عرفتش شنو غنعبر عليه، حمقني سطاني. نورمالمون سي موا كي شوازي لي كولور وكلشي، مي كلشي في اليديدات اللي خدموه والارتيست اللي خدماتو. الوغ عندنا اون باج انستغرام اللي غادي نخليها لكم ضروري في صندوق الوصف بالنسبه للناس اللي مهتمين. جاني نيت مع لي كولور ديال لو كانابي، وزدت هاد لي كوسان هادو باش يعطي ان رابيل داك لو سومون اللي كاين تما. غنزيد نقرب لكم باش تشوفوا لي ديتاي اللي فيه. إلي جوست مانيفيك، راه فريمون كبير. راه ديما كيبان لي هاد البلاصه صغيره، ما عرفتش علاش كتبان ليا في الكاميرا، ما كنعرفش نشد من لونغول مزيان. هي هذيك. Voilà, donc l'artiste s'appelle Asma. غنخلي لكم لو كونت ديالها ديال انستغرام. ولا سوربريز لا بيل سوربريز que j'ai pour vous c'est que هاد لو طابلو هذا je l'ai déjà partagé مع الناس في انستغرام في لا ستوري ديالي. راه ديما كنبارطاجي معاهم الحوايج قبل من يوتيوب. سي بور سا الا ما كنتيش متابعاني سور انستغرام غنخلي لك هنايا باش تدخلي هكا وتتابعيني. كنكون فريمون كنبارطاجي فيه بزاف ديال الحوايج قبل ما كتشوفوهم هنايا في يوتيوب، باسكو كيجيني سي براتيك. هنا جو دوا مونتي اون فيديو نخدم عليها وعاد كنحطها. انستغرام لا سي جوست اون ستوري اللي كنهضر معكم هكا فاس ا فاس، كنهضروا في لي ميساج. دونك سي ان كونتاكت ديريكت كوا. تو الموند عرفتي بزاف ديال الناس كيسولوني منين وشحال وعافاك حنا بغينا بحالو هذا. فريمون فرانشمون انا حمقني سطاني. ما عرفتش ضواليا لو صالون ديالي، عطاه واحد لو توش اكسيبسيونيل وعطاني فريمون افكار اللي غادي نزيد بدل ليا كومبليتمون المنظر في الصالون ديالي فرانشمون، باسكو جاي على الدخله هذا هو اللي ضرب في العين هو الاول. Et la surprise que j'ai pour vous, c'est que finalement, on a décidé, Safa et moi, pour organiser un giveaway ليكم. نتوما الناس اللي في يوتيوب او الناس اللي في انستغرام ان شاء الله لو giveaway غادي يكون sur Instagram.
اللي غادي تربحوا معنا غادي نوريه لكم دابا ما تزقيوش. لو كادو ديالكم اون شوازي او خدمت لكم واحد لو طابلو ان شاء الله اللي غادي تربحوا وحده منكم. الناس اللي ما عندهمش انستغرام زعما سي فاسيل، فو بوفي جوست كريي ان كونط، راه سي تري فاسيل بحال كتكريي سور يوتيوب، سي لا ميم شوز بور انستغرام. لي كونديسيون غتلقاوهم في لو بوست اللي غادي نحط لكم في انستغرام ان شاء الله. دونك غادي تدخلوا وغتقراو شروط المسابقه وغادي تربحوا معنا هاد لو مانيفيك. ريغاردي موا ما عرفتش غادي نوصف لكم هادشي. شوفوا شحال غزال. ريغاردي لي ديتاي، شوفوا لي كولور و لو ميلونج ديال لي دو كولور شحال جا غزال. رائع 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 رائع. غزال فريمون غزال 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 غزال. شنو غنقول لكم، هادشي كيحمق كيسطي فريمون تبارك الله عليك. سي تو باس بار لو غرو بيسو اي ميل ميرسي بور الخدمه اللي درتي، بور ليفور اللي درتي. شكرا ليك بزاف، شكرا على لو بتي مو اللي خليتي ليا دغيغ لا طوال، سا ما توشي و فوالا الله يكبر بك. وتشاركوا في لو جيف واي، شاركوا ما كتعرفوش فريمون الحد ديالكم فين كيديكم. لا سوبيير تقول لكم الخبار، اي لا سوبيير في راسكم سي لو دوزيام جيف واي اللي كنربح فيه. الناس اللي متابعيني في انستغرام راه ديجا كانوا عارفينها. لو بروميي جيف واي شنو كنت ربحت فيه؟ لا كاسا. عطاوني ان شيك كادو ديال 2000 درهم في لو ماغازان لا كاسا. و لو دوزيام جيف واي لا سوبيير، وكانوا متابعين سبحان الله العظيم. المهم جافي لا شانس ومكتاب سبحان الله العظيم. دونك ما تبخلوش على راسكم، و سي ان سامبل كومونتير اللي ما غتخسروا فيه والو. الشروط فريمون يكونوا بساطين بزاف، راه ما غاديش نعقدوا لكم داكشي فريمون اللي لواه بارطاجي ديري نو. سي ان تروك اللي غادي يكون ان شاء الله سامبل. ما كرهتكمش كاملين تربحوا هاد الغزال هذا من طابلو. راجل قلتو هذا عجبك على الاخر؟ هو هذا عجبو على الاخر حيت يلي بلوس كيعجبوه لي كولور بزاف. انا جو سوي سورتو في لو نيود، داكشي اللي بات وما باينش. فريمون نتمنى لكم كاملين تربحوا، ولكن ماشي بيدي. وان شاء الله مازال لي كيف هو جايين وجايين وجايين وجايين. ايوا هذا مكان دونك ندوز نجمع هذا الروينه هذه اللي كتسناني، وندوز نجمع ديك التقديه حيت فريمون عندي تقديه واحد المهم. شريت بزاف ديال لي تروك اللي خاصني نرتبهم باش كومسا نتهناو من رمضان. نون سولمون الماكله البنات، سي اون اوكازيون اللي نقيو الجسم ديالنا ونقيو الروح ديالنا. اللي ما كتصليش دير هدف هذا رمضان هذا وتبدا تصلي، يا ربي يهديها ويا ربي يهدينا كاملين. اللي ديجا كتصلي وما كتنوضش للفجر ان شاء الله يكون لو بيت ديالها انها تنوض للفجر وتوفي بالوعد ديالها سيدي ربي ان شاء الله. اللي كتنوض للفجر دير النوافل ديالها. اللي كدير النوافل يعني ما تبخلش بالصدقه وبالخير وبزاف ديال الحوايج. دونك شهر اللي تقرب من الله، من العباده، نقيو الجسم ديالنا من السموم، نقيو الجسم ديالنا من الحقد، من البغض، من الكذوب، من بزاف ديال الحوايج. ماشي مشكل بنادم كيغلط، ولكن ربي كيسامح وكيشوف، هو اللي عالي وعالم بالقلوب. انا ماشي هنا باش نعطيكم موعظه، ولكن حنايا هنايا في هاد لا كوميونيتي كنعطيكم وكتعطيوني، وان شاء الله نكونوا غاديين كاملين في واحد الطريق اللي زوينه والله يسهل علينا كاملين. اللي نوصيكم عليه هو انكم ما ديروش واحد لو بوت او واحد الهدف في رمضان اللي صعيب عليكم واللي ما غاديش توصلوا ليه. مثلا ما كنتيش كتصلي ما تقوليش لا راه غنصلي وغنوض للفجر وغندير النوافل، وفي الاخر كتلقاي راسك كتصلي وكتنوض للفجر وما كديريش النوافل، بحال كيجيك واحد شي شويه ديال الاحباط. دونك حطي واحد لو بوت اللي يكون شي شويه رياليست او لا اللي غادي تقدري عليه، والله يهدينا والله يهدي جميع المسلمين والله يقدرنا يا ربي ندوزو هذا رمضان كيف ما كنبغيو. الناس اللي باغيين يختموا القران يا ربي يختموه ويا ربي يقدرهم عليه ان شاء الله. الناس اللي ديجا ختموه مره واحده ان شاء الله يختموه جوج المرات في هذا الشهر، وفوالا الله يسهل علينا كاملين. فوالا سيتي ان بريك اللي غادي ندوزو به للكوزينه. فوالا البنات هما لي طابلو باس كيفاش كيجيو. فوالا دونك فريمون جاوني زوينين هنايا في لو ال. فوالا هادو الرجيلات ديالهم. دونك وحده كتجي صغيره والاخرى كتجي كبيبره، فريمون كبيبره زعما راه غناكلو عليها وكلشي. فوالا هما كيفاش دايرين. خلاهم ليا ب1000 درهم. فوالا دونك راني ديجا وريت لكم فين كاين بالنسبه لي بيرسون انتريسي. وكاين واحد الشكل واحد اخر اللي ما فيهش جوج، فيه غير وحده ولكن كتجي شي شويه اوفال.
فوالا صافي. الوغ لي بيرسون اللي غيقولوا لي نبقى ندوز رمضان هنايا في هاد لا شومبر، نورمالمون هادي سي لا شومبر كونفور اللي نورمالمون سونسي نجلسو فيها ونديرو فيها الروينه وكلشي، سوف كو مازال خاصني لي هاد لي فيزا ان شاء الله باذن الله. دونك رمضان كيبغي شي شويه التلفازه مع الفطور وداكشي راكم عارفين. فوالا لي شيري، دونك رجعت معكم من الكوزينه. اول حاجه غنبدا بها وغنوريكم هاد التقديه هادي شنو خديت فيها. باش نشرح لكم صراحه في رمضان ما كنديرش دوك لي بريباراتيف اللي ما كاينلاش. العام اللي فات كنت درت البريوات معمرين، درت البطبوط حتى هو، البطبوط حتى هو غادي نعجنو ان شاء الله حيت كيجي ساهل نخرجو من الكونجيلاتور ونعمرو. البطبوط تقريبا كنديروه يومين، زعما نهار ليه نهار لا في رمضان، حيت كيجينا لذيذ وزوين وصحي او ميم طون. ان شاء الله غنبارطاجي معكم الوصفه. كندير هذوك البيضات الصغيور اللي كيكونوا معمرين، راكم شفتوا التحضيرات فريمون. درت غير هذاك لو جو دو سيترون اولا داك لو كونسونطري دو سيترون. دابا غادي نقي الفريز. هنايا خديت 2 كيلو، ها هو خديت 2 كيلو غادي نقيه وغنديرو في الكونجيلاتور. راه كنحاول ان هذاك الشيء اللي كنشري ما يديباسيش ليا ديك 5 ايام 6 ايام في رمضان. بكل صراحه الماكسيموم عندي اسبوع باش تبقى ليا الخضره ولا شي فخوي في الثلاجه. حيت صراحه هي كنبقاو نضيعوا داكشي دايره واقفه في الكوزينه زعما يكذب عليكم الكذب. راه ما كاينش نهار اللي غتقولي زعما راه ما غاديش نوقف، واقفه زعما دايره فيك. دونك فوالا كندير داكشي لو بازيك. الخضيره خصها تكون عندي كامله، دونك ما نحتاجش كل مره خيطه بيضاء ولا كل نهار خيطه بيضاء. داكشي اللي فريمون لو نيسيسير، الكرافاس، الحماص، العدس، داكشي الحريره اللي سيغمون غادي نستعملو، هذاك الشيء وي غيكون عندي. مي ابار شي حاجه غير كماليات مره نوريكم شنو خديت. جو بونس كيبان. غير سمحوا لي على هاد لا لومينوزيتي. دونك هذا حتى نغسلو، غادي ناكلو منه شي شويه اليوم. راكم عارفين الطريقه ديال مزهر وسنيده شحال هادي ما درناها. وداك الشيء اللي بقى غادي نخشيه في الكونجيلاتور. الوغ هنايا عندي الخضره، خديت واحد شوفلور صغيره فوالا غير هكا. هادي كنسلقها وكندير لها هكا البيض وكنخشيها سوا في الفران اولا كندوزها نقيلها مع الزيت. خديت فليفله، عرفتي هاد الفليفلات شحال كيحمقوني، كنخشيهم في الفران شويه ديال الملحه شويه ديال البزار وزويته وكطيري لهم ديك الجليده. فريمون كيجيو دي زابيريتيف واعرين بزاف. كنديرهم ميم في دوك لي ميني هامبرغر. المهم هادشي كله غنبارطاجيه معكم. ضروري راه يا ربي تقدرني نبقى نحط لكم كل فلوغ اولا كل نهار روتين في رمضان ان شاء الله. يا ربي تقدرني دعيو معايا فريمون. جو كونط اني نبارطاجي معكم كل يوم في رمضان، مي ما كتعرفوش شنو كيوقع مع الخدمه وديك الشيء. بعض المرات سي تري ديفيسيل، مي ان شاء الله سي الا كاينه لا فولونتي غادي نوصل. الوغ خديت غير شي شويه ديال المزاح، هادشي غير بوغ اليوم حيت غادي ناخذ غير لي فخوي اليوم دابا في العشاء. الوغ هنايا شنو عندي؟ الوغ هنا خديت نص كيلو ديال الخيزو ونص كيلو ديال الكورجيت، حيت غالبا هاد الجوج كنستعملهم هما والفلفله في العمارات سواء خيارات. انا خديت واحد الحامضه مصيره بلديه عطاتهم ليا غير ماما مسكينه، خداتهم من بيم دوك لي بات دو بيتزا. هادو فريمون الا وحيت غنديرهم في الكونجيلاتور. بعض المرات راه كاين شي نهار ولا يوم، المهم الايام راكم عارفين شي ايام في رمضان فريمون كتكوني مزيانه صافي. ديك ديال كتحطي غير اللي كان. دونك هادو سي ديال اللي كان، ديك سوليس والطون وفرomاج وخشي في الفران. هنايا عندي البصله وبطاطا بالكثره بتيتيخا. الرزيزه، الوغ هاد الرزيزه هادي كيحماق عليها راجلي. الرزيزه ديال الخميسات لا يعلى عليها، وحده بجوج دراهم. دونك هنايا خديت 10 مع عسيله فريمون كنسخنها في الكسكاس. عرفتي كيف كتجي البنات كتحمق الرزيزه ديال الخميسات. ما عمرني ما ذقت بحالها والله. ما كنزيدش فيه ما بصح. فريمون الملاوي ديالهم، الخبز ديالهم، الاقامه، فريمون خميسات معروفه بهادشي. الكرافس هنايا خديت قطعات ديال لادان. دابا راه كناخذ وانا عندي لي روسيت فراسي، دونك ماشي غير كناخذ باش نستوكي وصافي. هادو سي بور لا سوب شينواز اللي ديجا بارطاجيت معكم، حيت غالبا في رمضان سوا الحريره سوا لا سوب شينواز. هادشي باش كنبدلو. حيت هنايا عندي الحمص، خديت نص كيلو ديال الحمص حتى هو خديت نص كيلو. وهنايا الشعريه. الفراس ديالي غسلتو مزيان. هنايا مازال المزاح درت ليه واحد شويه ديال الخل مع الماء حتى يتهيدو منه داك البقايا ديالو. هنا الكرافس غسلته مزيان، دونك غادي نخليه يستقطر. هذا حتى غدا ان شاء الله عاد غادي ندوزو في هذيك لا ماشين اللي كطحنو مزيان وصافي. دونك الفريز دابا غادي نقطعو على 4 بوغ لي جو، وغنديرو في هاد لي بلاستيك ازيل. وداكشي الاخر غادي نديرو به اون سالاد دو فريز. هو الفريز دابا راني قطعته، كنحطو على هاد الطريقه في الكونجيلاتور باش دغيا كيتقسم. المهم هنايا درت اون سالاد دو فريز مع شي شويه ديال المزهر
وهنايا البتيتي خاتي ديالنا. صافي دونك غتكون هذه هي لا سواري ديالنا. دونك هنا غادي نختم معكم لو فلوق حيت ما بقى والو. نتمنى فريمون من كل قلبي ان هذا الفلوق يكون نال الاعجاب ديالكم. سي سالكا ما تبخلوش عليا بالاصابع الزرقاء. ما تنساوش تابعوني الكونت ديالي ديال الانستغرام، وما تنساوش سورتو تشاركوا في لو جيف واي. و حظ موفق للجميع. كنبغيكم بزاف بزاف، ونتلاقاو من هنا الفيديو الجاي ان شاء الله.